بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. حبيبي يا الله، حبيبي يا الله. طائر الكاسكو من أذكى الطيور الموجودة، وفي معجزة ربنا حطها فيه إنه مقلد الأصوات بشكل كبير. إنا أعطيناك الكوثر، صل لربك وانحر، إن شانئك والأبتر. والله بحبه صراحة، يعني إنك تربي ولد صغير ويحكي بجوز شيء طبيعي جدا، أما تربي طير ويحكي بالوضوح اللي سمعناه قريب للمعجزة صراحة. الله أكبر، استغفر الله، يا الله، ما شاء الله عليك، اسم الله عليك.